ما هو الإيكمو؟ الإيكمو هو اختصار للأكسجة خارج الجسم، حيث يتم أخذ الأكسجين من الأوعية الدموية الكبيرة من الرقبة، ويتم كسدته في جهاز الإيكمو، ثم يعاد إلى الجسم. يتم تنفيذ ذلك عندما يحتاج القلب والرئة إلى الراحة، خاصة في الحالة التي يكون فيها احتياج الأكسجة مرتفعا جدا. على الرغم من التهوية الميكانيكية، فإن احتياجات الأكسجين تكون مرتفعة جدا. يتم تنفيذ ذلك في المرضى الذين يعانون من التهاب رئوي حاد، أو المرضى الذين يعانون من فشل قلبي حاد، حيث تكون احتياجات الأكسجين مرتفعة جدا. لذا في هذه الحالة يتم نقل الدم من الوعاء الدموي في الرقبة إلى جهاز الإيكمو، حيث يتم كسدته وخلطه ثم يعاد إلى الجسم.